السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي عاملين ايه؟ النهاردة هنعمل طريقة السردين العماني. هنخلله وبطريقة سهلة وبسيطة. معايا سردين عماني. غسلته وجففته كويس. ومعايا العلبة البلاستيك ديت غسلتها وجففتها كويس. ومعايا ملح وكركم وشطة. هبدأ اقلبهم كلهم على بعض بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. وطبعا انا محضره حوالي نص كوبايه زيت. هبدا بين الطبقات ارش على السردين زيت. انا قلبت الملح بالكركم بالشطه. طبعا اللي مش حابب الشطه فيقدر يستغنى عن الخطوه دي. وممكن برضو نعمله بملح بس الزيت بيخلي السردين ينزل المية فيه، بتخلل منه فيه يعني. لكن لو حطينا مية في التخليل، المية ديت بتكون معانا بكتيريا، فبيبقى السردين معانا مش صحي. يعني كده ما فرقش حاجة عن بره. فطبعا احنا عارفين السردين، احنا محدقينه في البيت وعارفين فيه ايه كويس. بكفاية النظافة. دلوقتي معايا اعمل اول طبقة، هرش الملح في الاخر العلبة البلاستيك اللي معايا كده. وهبدأ ارص السردين طبقات بالشكل ده. طبعا السردين ده انا مغسلاه ومنشفاه كويس، سايباه قبلها بحوالي ساعتين عشان ينزل المية اللي فيه خالص، او في اي دم ينزل زي ما انتوا شايفين كده بالمصفى. فهرش بين طبقة وطبقة شوية ملح، الخلطة اللي انا عاملاها الكركم على الملح على الشطة. وهبدأ ارص الرصة عكس التانية عشان يبقى الرصات عندي متساوية، مبقاش في اي فراغات زي ما انتوا شايفين كده الرصة. وهبدأ ارش تاني رشة ملح عليها. وهجيب الزيت وارش عليها. طبعا الطبقتين دول الزيت هيخش بينهم يتغلغل ما بين الطبقتين. وهبدأ اكرر تاني نفس الخطوة واعمل طبقة تالتة بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. طبعا انا بعكس الرصة عشان ما يبقاش عندي فراغات وتبقى الرصة ماسكة بعضها. الطريقة دي سهلة وبسيطة خالص، وما خلش مني والله 5 دقايق تخليل السردين ده. جربوها ان شاء الله مش هتندموا. وما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة عشان يوصلكوا كل جديد. اللايك يا حبايب قلبي بيخلي ناس تانية تشوف الفيديو عشان يوصل لكم ان شاء الله كل جديد. رشيت برضو ملح على الطبقة ديت. انا طبعا معايا 3 وحدات باقيين في الاخر، فبشوف الفراغات فين وبحط الكام سردينة دولت فيهم عشان اسوي الطبقات كلها. وهرش في اخر طبقة الملح. هغطي الطبقة دي خالص بالملح. رشيت ملح بالشكل ده. ورشة زيت عشان دي اخر طبقة معانا. طبعا العلبة دي احنا غسلينها ومعقمينها ومنشفينها كويس جدا عشان برضو بنضمن ما بيبقاش فيها اي بكتيريا تتكون في العلبة اللي احنا حاطين فيها السردين. وكده خلاص انا خلصت السردين معايا النهاردة. لو عندي كيس نايلون نضيف هقطعه نصين، او طبقة استرتش ورقة صغيرة كده احطها على وش السردين عشان نمنع اي دخول اي هواء العلبة من جوه. طبعا السردين خلص معانا كده. جربوا الطريقة دي ان شاء الله مش هتندموا بإذن الله. وما تنسونيش بدعوة حلوة. هقفل عليه كويس. وبعد ما اقفل عليه كويس بطبقة الاسترتش دي، هقفل غطا العلبة. وبعدين احط العلبة دي في كيس كبير واقفلها منعا لأي دخول اي هواء يدخل العلبة، بس العلبة يعني محكمة.
ودي وصفة النهاردة، يا رب تعجبكم. وما تنسوش اللايك والاشتراك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع السلامة. اشوف وشكم بخير.